موسم الزيتون بدأ ويلا بينا نملح الزيتون، وهيقعد معاكي من السنة للسنة، وبجد هتدعيلي جدا بالخلطة وبالطعم، وبجد طعمه تحفة قوي. تعالوا بينا نشوف هنعمله ازاي ونقول بسم الله وعلى بركة الله ونبدأ. اول حاجه هحضرها بتدي طعم حلو جدا ليها 3 فصوص من الثوم كبار كده حلوين، معاهم فلفل اخضر وفلفل احمر بضربهم كويس جدا في الكبه. بعد كده جبت الزيتون التفاحي اللي انتوا شايفينه دون، عايزينه يقعد من السنه للسنه، ما تفتحوهوش او ما تعملوش فيه اي تشققات، خلوها كده زي ما هي كامله. لو عايزين تاكلوه على طول اعملوا فيه فتحه. تمام. انا حضرت الخلطه اللي احنا حضرناها مع بعض وضربناها في الكبه، حطيتها عليهم. بتدي طعم حلو جدا جدا مع الزيتون، وجزر مبشور برضو بيبقى تحفه قوي قوي، وحطيت كرفس متقطع. تمام. عايزه اقول لكم ان انا بحب اكل الجزر المبشور جدا اللي بيبقى معمول مع الزيتون ده، بيبقى طعمه حلو قوي. بعد كده لو عايزين تحطوا فلفل رومي حطوا، لو عايزين تحطوا فلفل حامي حطوا. انا حطيت معاها فلفل حامي بيدي طعم حلو جدا جدا. بعد كده بقى اقلبه كويس. هنجيب البرطمان بتاعنا يكون مغسول ومتنضف كويس جدا، هبدا ان انا احط فيه الزيتون وارصصه كده زي ما انتم شايفين الحلاوه والجمال والشكل والالوان. بحب ادلع الحاجه كده وانا شغاله في المطبخ. انا هنا كنت محضره نص كوبايه من الليمون عصراها. تمام. حطيت القشر من فوق الوش، وحطيت النص كوبايه على الزيتون. اللتر ميه عليها 4 معالق من الملح ومعلقه من السكر. السكر بيخليه مقرمش كده وبيخليه حلو لاخر يوم في السنه. بعد كده هحط عليهم الميه بتاعه التمليح، وهحط عليهم شويه زيت كده من فوق الوش. عايزه اقول لكم ان جايبه لكم تطبيق اكلات سهله وسريعه بيشتغل من غير نت، هسيبه لكم تحت في الكومنتات، وهسيبه لكم كمان في البايو. اقفلوا بقى كويس البرطمان بتاعكم كده، وعايزه اقول لكم انكم تاكلوه ني كده من كتر حلاوته. هتاكلوا بقى احلى زيتون مخلل، وبجد هتدعوا لي. اهم حاجه ما تنسوش تكتبوا لي بتتابعوني منين، وتكتبوا لي تريكاتكم ايه في تمليح الزيتون. ولو وصلتوا لهنا تصلوا على النبي وتتابعوني. انا ساره جمال من بورسعيد. باي باي حلوين.